وهذا هو الطبق ديالي ديال لسان العجل بالحمص والزبيب اللي تيجي رائع، مزيج ما بين الحلاوه والملوحه. قدمته في الطبسيل هكا تقليدي بما ان الاكله تقليديه. وهنايا عندي لسان ديال العجل كيف ما جبتو. هنا راه ديجا قطعت ليه الاول ديالو. هنا غادي نشد ميها وغادي نديرو يتبخ فيها مزيان مع واحد القطيره ديال الخل باش تحيد ليه الزفوريه. يتبخ واحد المده، واحد ربع ساعه ولا نص ساعه. هنا تنحيدو ليه هاد الجلده، تتولي تتحيد ساهله. تنحيدوها بالموس. انا متنحمش داك، ما تنبغيش يبقى فيها شي حاجه. تنبغي اللحيمات يبقاو بهذا الشكل، يبقاو هكا حمرين كاملين. كاين تحيدي القشره بيدي، ولكن انا تنحيدها بالسكين، يعني تنحيدها كامله. تيبقاو عندي غير هاد الهبيرات اللحيمات هكا زوينين الحمرين. تنقطعهم طريفات اللي ما يكونوش صغار بزاف وما تيكونوش كبار بزاف. صافي هنايا تنكون غنوصل للمرحله ديال انني نقول لك اذا على بركه الله. من بعد ما الحمات غسلتهم مزيان وحيدت لهم الجلده ديالهم وداكشي، هنايا الحمص عندي معقد. انايا تنديرو بالقشور وتعجبني نديرو بالقشور ديالهم، واللي بغى يفسخو. هنايا عندي القزبر والمعدنوس والثومه. هنا عندي بصيله. هنا عندي التوابل اللي فيهم الكمون، القزبر يابس، البزار، سكينجبير والتحمير. انا هاد التحميرات نديرها طبيعي باش تبان لكم ما حمراش، ما بقيتش نستعمل ديك اللي فيها دوك المواد الملونه وداكشي. تندير ناخذ فلفله حلوه هكا وتنطحنها عند مول العطريه. المهم هنا العطريه ديالنا، واكيد ما نساوش الملح. درت العطريه، غندير البصيله، وغادي ندير اللحيمات ديالي اللي ديجا غسلاهم مزيان وحيدت ليهم هذاك الجليده ديالهم كامله. صافي هنايا غادي ندير الماء يتشحر واحد شويه. ما نساوش معلقه كبيره ديال القزبر والثومه والمعدنوس. صافي هنايا غنشحر هادشي كامل، غنزيد عليهم زيت العود وزيت الزيتون، وغادي نشحرهم مزيان ونرجع معكم. صافي هنايا داك الشيء تشحر. غادي نزيد المليحه، غادي نزيد الخرطوم نسيتو ما قلتوش لكم، وغادي نزيد زيت الزيتون. صافي غنشحر هادشي مزيان كتدخل العطريه وتنسي مزيان. ديك الساعه نرجع معكم وتنزل هاد البصيله، وديك الساعه نرجعو باش نزيدو الميها والحمص. صافي هنا من بعد ما تشحر ليا الحمات ديالي مزيان غادي نضيف الحمص. انا قلت لكم الحمص يعجبني نديرو هكا كل واحد الذوق ديالو. غنضيف واحد العود ديال القرفه باش يعطيني داك اللوغو ديال الحلاوه، لان في الاخر غنزيد شويه د الزبيب. وهنا ديجا انا سخنت الماء، غادي ندير عليها تكون طايبه هي باش غنمرق. صافي خص الماء يغطي لينا اللحيمات ويغطي لنا الحمص، لاننا ما غاديش نسدو عليه، غادي نخليوه يطيب على خاطرو على المهل ديال المهل. وصافي غنسدو الطنجره ديالنا وغنخليو اللحيمات يطيبوا على خاطرهم على نار اللي تكون متوسطه، وكل مره نطلعوا عليهم. وهنايا بعد ما دازت واحد نص ساعه وربع اللحيمات غنبقى لي شويه باش يطيبوا. الحمص ديالي طاب. هنايا غادي نضيف شويه الزبيب او العنب اليابس، وغنضيف واحد المعلقه تاع العسل. اللي بغى يديرها يديرها، واللي مبغاش يديرها غنخلي هادشي باش يتعلق ليا واحد نصف ساعه. غتكون هي الاخر باش المريقه تعقد ويتعلق ليا هادشي، ونرجع معاكم. صافي هنايا اللحيمه طابت والمريقه تعسلات. شوفوا المريقه ولات معسله، وغادي نحطها ونوريكم في الطبق التقديم. وهذا هو الطبق ديالي ديال لسان العجل بالحمص والزبيب اللي تيجي رائع، مزيج ما بين الحلاوه والملوحه. قدمته في الطبسيل هكا تقليدي بما ان الاكله تقليديه. نتمنى تجربوها وتردوا عليا الخبر، لانها تجي لذيذه بزاف. وراكم شفتوا بان الطريقه سهله ماهله. اذا استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والقاكم في حلقه قادمه. مع السلامه.